السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ صحة فطوركم وصحة رمضانكم. لهنا بديت لكم بالكوزينه اللي دخلت لها هي الاولى. بديت déplacيت الماعين اللي كانوا عندي، وزدت تاني خويت هادو تاع ال flan كانوا فوق ال potager. نبغي ال potager تاعي يكون خاوي من نبغي نرمي فطوري. ايا بعد ما خويت ال potager تاعي رحت بديت بالكيكوطه هي الاولى، درت فيها شوية زيت وطرف دجاج قليته. بعد ما تقلى شوية رحت جبت لهنايا حبه بصل hachيتها في l'hachoir ودرتها تتقلى. من بعد ما خليتها تتقلى رحت جبت المقله تاعي درت لها شوية زيت وراح ندير لها لهنا البصل. لهنا راني بين ندير la farce تاع les quiches. نديرو سما نطيب من ونطيب من هكا باش نكملو صوالحنا في وقتنا، ويعني ما نوقفوش بزاف في الكوزينة البنات، نخدمو من نكملوهم كاع في ضربه. لهنا كيما راكم تشوفوا راني درت البصل كيما راكم تشوفوا قدامكم راه يتقلى. عاودت وليت la cocotte تاعي بعد ما البصل تاعي دبال وتقلاو شوية، رحت جبت الجلبان اللي شوفوا راني منظماته في هاد les boîtes، ينظم لكم علامة ال congélateur تاعكم ما يقعدش كيما نقولوا حنايا فيه شقاير بزاف وكاع، تصيبوه منتظم ما شاء الله. هذا مكان بغيت نوريهم لكم. زدت عليها حبه بص عفوا حبه زروديه متوسطه قطعتها بتيدي، حرور اللي هو الفلفل الاسود، شوية سكنجبير، شوية كركم، وشوية قرفه، tomate concentrée على راس المغرف، وشوية ملح. انا هادو هما les épices اللي نديرهم في الجلبان تاعي، و les épices يتبدلوا من منطقة الى اخرى، كاين اللي يديرها صفر، كاين اللي يديرها ابيض، كاين اللي يديرها احمر، يسمى لهنا كل وحده وطيب على حسب المنطقة تاعها. بصفتي انايا هادو هما les épices اللي نديرهم في الجلبان تاعي. كان عندي ماشي حبه complète، نص حبه تاع جامبو، درتها فيه باش يطلق لي البنه، ومرقت بالماء حامي. كما قلت لكم انا نبغي نمرق بالماء حامي، كنت دايرة كاسرونه من الغادي كي تحمالي، ايا مرقت بالماء حامي تاعي ونبلع على كيكوتي ونوخرها. من كملت معاها رحت للمقله تاعي اللي كنت ضفت لها ال poulet haché، ورحت درت ال flan ça y est درته في les verrines نديره يبرد. عاودت وليت لهنايا ما درت لكمش كامل les étapes تاع la farce تاع les quiches، لخاطرش راني دايرتها في فيديو مفصل وحدها في القناة، راح نخلي لكم الرابط تاعها في صندوق الوصف او في تعليق مثبت. كما راكم تشوفوا لهنايا سما راني مسرعت لكم هاد اللقطات لانه عندها فيديو وحده. بعد ما نكمل مع la farce نخليها à côté ونروح للخبز تاعي. تاني كنت نعجن تاني العجين، يعني الخبز تاع الدار راني دايرت لكم عليه فيديو مفصل في القناة، وغادي نخلي لكم تاني الرابط تاعه في صندوق الوصف ولا في تعليق مثبت. اللي ما راهيش متفرجاته تروح تضرب طله. لهنا العجين تاعي يجي ما شاء الله، يجي مفشفش ويجي شوفوا لهنايا النبولات ما يدل على نجاح الوصفة، يجيني غاية ما شاء الله. لهنايا تبغوا ديروه بالسميد، تبغوا ديروه بالسانوج، كل وحده وكي تبغي تاكل الخبز تاعها. l'essentiel انا نعطيكم الوصفة وانتوما ابدعوا فيها كما تعرفوا. كما راكم تشوفوا لهنايا راني مع الخبز تاعي بعد ما وخرته على جهة، رحت جبت les quiches تاوعي عمرتهم وراني نديرهم لهنايا في الجبن المبشور. كما راكم تشوفوا لهنا راني ندير لكم لقطات برك لانه هذه اقتراح لطاولة ليوم من أيام رمضان، وهادو اللي راني مسرعت لكم فيهم les vidéos، راني دايرته لكم كاع في فيديوهات وحدهم مفصلين عليها، راني مسرعت لكم فيهم. لهنايا بعد ما كملت مع les quiches تاوعي ودرتهم يطيبوا، رحت جبت المقله تاعي، نقلي فيها les cigares اللي راح نزين بيهم طبق تاع الجلبان اللي طيبناه في رحبه. هاد les cigares، شفتوا هذاك la farce اللي درتها تاع les quiches، هذاك صدر تاع دجاج قسمته بين زوج، النص درته les quiches ونص قضبته درت فيه توم، râpéتو، تاني شوية بصل تاني درتها في l'hachoir، حرور، سكنجبير، ملح وشوية la chapelure، صفار بيضة، لميتهم ايا وقليتهم. هذوك هما les cigares. لهنايا بعد ما كملت مع طيابي رحت للطاوله تاعي راني نوجد فيها، حطيت سرابيتي، المغارف، الفراشيط، l'essentiel راكم تشوفوا نحط كيما كاع الناس يحطوا. لهنا راني نحط في الاطباق تاوعي اللي وجدناهم في رحبه. هاهم وين les quiches تاوعي، شوفوا كيفاش جاو حميمرين ما شاء الله. لهنا الحريره تاعي تاع البارح وبعد ما تبات تزيد علي تزيد بنه على بنه. لهنا المتوم اللي كان بقالي، انا من يبقالي طبق ما نقيسوش bien sûr، نحمية والغدوه من داك ينتكل وما نكثرش تاني الكمية. بالك شفتوني من كنت نطيب. هنايا la macédoine. وهوالا الطبق تاع الجلبان اللي درناه في رحبه. وشوفوا ندير طبسي غير صغير غير قدنا، ما نكترش الدجاج حتى ينقص، وما نكترش البطاطا، ندير الاخر غير قدنا. اللي وصلت لهنايا هذه هي مائدتي المتواضعة، اللي عجبتها وعجبها المحتوى تاعي ما عليها الا دير لي j'aime و commentaire وتدعمني، تدعمني ب abonné. هذه هي. هو الخبز تاعي، شوفوا كي جاتني ما شاء الله، الله يبارك. لهنايا ما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، وفرجه ممتعة. الى فيديو اخر ان شاء الله. شكرا.